صباح الخير عليكم الزينات، واش راكم، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في الفيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جبت لكم اول فيديو في القناة، ان شاء الله يعجبكم. هذه الخدمة من تصميمي، ان شاء الله تعجبكم الخدمة تاعي. وفي الايامات الجاية ان شاء الله نلقى تفاعل، راح كل يوم نحط لكم فيديو، كل يوم نعلمكم في موديل زي، وان شاء الله يعجبكم المحتوى تاع القناة. ما تنسوش تدعموني بالاشتراك وال j'aime وال partage، وتخلوا لي تعليق ولو بنقطة باش نتحفز نزيد نحط لكم الايامات الجاية ابداعات. وراح نعت لكم نفصل معاكم الدورات اللي راكم ديروها بالدراهم، راح نديرها لكم باطل، يعني غير نلقى الدعم والاشتراك والتفاعل راح نحط لكم كل يوم فيديو بإذن الله. قد ما نلقى التفاعل قد ما نتحمس ونزيد نحط لكم فيديوهات إن شاء الله تتعلموا معايا بأبسط الطرق، يعني مش راح ندير لكم طريقة صعبة أو طريقة القياسات اللي تذهب لكم، يعني باش تتعلموا ليه، يعني من أول فيديو إن شاء الله بإذن الله راح تتعلموا. هذه كلها كامل بنات راهي خدمتي، وحبيت نشاركها معاكم، وحبيت نحط لكم الفيديو الأول باش تدوا أفكار وتشوفوا الخدمة، وبإذن الله راح نعلمكم كامل. يعني كل مرة راح ندير لكم دورة وراح ندير فيديوهات على أساس العفو البنات، على أساس أنتم اللي تعطوني آرائكم في الفيديوهات اللي راح نخدمها. يعني أي وحدة ما فهمتش فيديو ولا ما عرفتش دير حاجة تخلي رأيها في التعليقات، راح ندير الغدوة الفيديو الجاي عليها. هذه هي خدمتنا كامل البنات، حبيت نشاركها معاكم وتشوفوا الخدمة باش ندوا أفكار، باش تدوا أفكار من الخدمة تاعي بإذن الله. بإذن الله راح ندير دورات شاملة في القفطان، في الربة، في القندورة، في les robes تاع الولاد الصغار، يعني كامل. شوفوا البنات باش نكون صريحة معاكم، ما رانيش راح ندير لكم غير دورة في les soirées، les soirées مش راح نخدمها معاكم. وان شاء الله البنات نكون عند حسن ظنكم ونكون نفيدكم ولو بالمعلومات القليلة. للعلم انا كانت عندي قناة الاولى تاع تعليم الخياطة بنفس الاسم، المهم زدت لها غير ابداعات ام ساجد برك، ويعني كانت عندي قناة الاولى والحمد لله كانت ناس تعلمت معايا وحلت منها اتولي وخدمت بها وسترزقت بها، وان شاء الله نلقى تفاعل في القناة هذه. وراح نزيد نعلم خواتاتي يعني تفاصيل ياسر ياسر، راح ندير لكم الافرشه، ندير لكم انواع المخاد، ندير لكم البساطات، يعني كل مرة راح ندير لكم دوره شاملة على حاجة. وان شاء الله نكون في حسن ظنكم وتكونوا انتم مثلا في حسن ظني باللي راني نتكل عليكم ونتكلوا عليا ونخدموا على القناة هذه ونطلعوها باذن الله. ما بقى لي نقول لكم غير ما تنسوش تشتركوا في القناة، ما تنسوش تفعلوا الجرس باش يلحقكم كل ما هو جديد، وإن شاء الله نكونوا يعني عائلة واحدة ونتعلموا مع بعضنا. الدورات اللي راكي ديريهم بالدراهم وما يعطوكوش المعلومات كاملة، راح معايا أنا يعني تعلميهم بأبسط الطرق، ويعني وتكون باطل من عندي إن شاء الله. غير دعوة خير ليا ولولادي، هذا ما كان، وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم الى الفيديو الجاي باذن الله. سلام.